شنو اللي جاي يصير؟ أهل الحسينيات كلهم يتاجرون بالحرام. يمشون للحسين كلهم ما يصلون. أخاف من عوفك بعد ما أشوفك، إذا ما تجيني أقدر ظروفك، طويلة رحلتي وأخاف برجعتي بعد ما أشوفك. يا عباس اختك أنا ولا تباريحني، كنيت انت تمس. اكو ناس مثل سارة كان مطرب وانقطع رزقه، بعد ماكو طرب. تستحيل وادم بمحيطنا يجيب سعد الحلي يغني، ما يقدر. دليل بغيبتك يا حسين شالوه شالوه، العبيط اللي كان يجري قبل شالوه مولاي، عقب مصرعك راسك ليش شالوه شالوه، على راس الرماح السمرية. نفس الأغنية هم محفحف ووجه ما شاء الله ويتمرقص والصوت والأرجون والشيء، هذا دمار للمذهب إخواني أرجوكم. وإن يكن أنا أدري بمرارة، أدري بقوة، أدري براح ينشتم، لكن الحق يجب أن يقال حتى لو يكون مهما يكون ثمن. اللي رايح مبتعد عنك اروح مزاير، مسجد اجيت لحضرته وقلبي علي ظل طاير. اللي رايح مبتعد عنك اروح مزاير، مسجد اجيت لحضرته وقلبي علي ظل طاير. لحظه وحنين. ترى اكو فضائيات شيعيه جاي تسيء للمذهب. كاليفورنيا اهم مدينه اسمها سان هوزي. سان يعني القديس، مثل سان فرانسيسكو، القديس فرانسيسكو. سان هوزي، هوزي يعني شنو؟ هوزي هو حسين. حسين باللغة اللاتينية، اللاتين سين ما عندهم، زي عندهم، يعني احنا نقول اسرائيل، هم يقولون اسرائيل، هم يقولون حسين، هم يقولون هوزي. النون الاخير يشيلوه. شايف الفرنسيين ما يقولون باريس، صحيح باريس. صحيح. فهم يقولون هوزي، سان هوزي يعني القديس حسين. الله. القديس حسين، عرفوا؟ ولكن هاي من المظلوميه لاهل البيت عليهم السلام. زين ليش صار باسم القديس حسين؟ بعض رواديد اشوفه مو رادود، يعني بدل ما يغني يا حبيبي يا محمد يا محمد يتمرقص نفس الشيء، والرقص والهوسه والضوضاء والارجون والغناء. وانتم شايفين ترى اكو بعض فضائيات قافله على الاتجاه، بس لا محاضره دينيه ولا فكر ولا موضوعيه ولا لطميه مال رادود حسيني وقور ويطلع، لا لا كلها هوسه وربده وكانما. زين شنو هاي؟ وين شو تريد تسوي؟ توصل فكر من خلالها؟ توصل عقيده من خلالها؟ مو جاي تدمر بالمذهب انت، وحتى خلقته من تطلع لا بيها ماي، لا بيها دين، لا بيها حفافه ما يصير، يعني هذا مو انسانيه. هالصدق ما ترجع بباب الخيام، علي علي، هالصدق ما ترجع تروي الحرام، علي علي، هالصدق صوبك عباس السهاوين، هالصدق من جفك يطيح العلم. خويا سولف للجاره، خويا سولف للجاره، يا ابو الفضل عباس، هاي سبع القنطره، هاي سبع القنطره، يا ابو الفضل عباس. الانسانيه، انت اذا تريد لا تجعل من عقيدتنا ولا تجعل تحول الحسين الى ولا رخيصه.